عليكم ورحمة الله. مرحبا بكل من يشاهد هذا الفيديو من قناة وصفة سحرية للوصفات الطبيعية. كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وبصحة جيدة. في هذا الفيديو سأقدم بإذن الله وصفة طبيعية للتخلص من السعال أو الكحة والتهاب الحلق ونزلات البرد أو ما يسمى بالإنفلونزا. التهاب الحلق والإنفلونزا يصاب به العديد من الناس في هذا الفصل بالذات، أي بداية فصل الشتاء، لأن درجة الحرارة تنزل وتسهل الإصابة بالإنفلونزا. في بعض المرات يكون السعال والكحة شديدين جدا وخاصة في الليل، وسعال حاد وجاف. فإذا كنتم تعانون من هذا المشكل وتريدون علاج سريع وفوري وطبيعي فشاهد معي هذا الفيديو للآخر. سوف نرى كيف لبصلة واحدة فقط يمكن علاجك من الكحة والسعال. كيف يمكن لهذه البصلة أن تعالجك من التهاب الحلق والإنفلونزا؟ إذن لعلاج السعال وللقضاء على البلغم من الاستعمال الأول سوف نصنع علاج ودواء طبيعي ومن البصل، من بصلة واحدة فقط يمكننا صنع هذا العلاج. فالبصل يحتوي على مجموعة من المواد المضادة للميكروبات والجراثيم ويقوي المناعة لدى المصاب. إذن سنمر لتحضير الوصفة، وأول ما سوف نقوم به هو سنقوم بتقطيع البصل بهذا الشكل. نقوم بإزالة مقدمة أو رأس البصلة بهذا الشكل. ثم سوف نقوم بتقطيعها من الداخل بهذا الشكل. نقوم بتثبيتها فوق هذا الكأس وسوف نتمم الوصفة. وسوف نحتاج إلى مكون ثاني، إنه الزنجبيل. الزنجبيل مفيد جدا في القضاء على الزكام والكحة والتهاب الحلق، فهو يعمل على تطهير القصبات الهوائية ومحاربة العدوى الجرثومية للكحة إن وجدت، وذلك بسبب احتوائه على مركبات مفيدة جدا. كما أنه يعمل على تهدئة الآلام والتهيج في الحلق، لأنه مسكن طبيعي للآلام، يساعد على تخفيف السعال، وذلك لارتباط السعال بالإحساس بالدغدغة عند الإصابة بالالتهاب الحلق. سوف نأخذ قطعة من الزنجبيل الطري، نقوم بتقشيره. نقوم ببشر الزنجبيل في هذه المبشرة الرقيقة. الآن سوف نضيف الزنجبيل المبشور إلى وسط البصلة بهذا الشكل. يفضل الضغط عليها حتى يدخل الزنجبيل وسط البصلة. سوف نحتاج إلى مكون ثالث وهو الليمون. سوف نقوم بتقطيعه بهذا الشكل، ثم سوف نقوم بعصر مقدار نصف ليمونة في البصلة بهذا الشكل.
وسوف نضيف المكون الأخير إنه العسل، مقدار ملعقة صغيرة نوعا ما بهذا الشكل. يفضل استعمال بصلة نوعا ما كبيرة حتى يسهل عليكم تطبيق الوصفة بسهولة بهذا الشكل كما ترون. ثم سوف نقوم بخلط كل المكونات جيدا بهذا الشكل، مع محاولة إدخال كل المكونات إلى وسط البصلة. نقوم بإقفالها بهذا الشكل ونتركها مدة تقريبا 4 ساعات أو أكثر. بعدها يمكننا استعمال العلاج. إذن بعد مرور المدة المطلوبة سوف نقوم باستعمال هذه الوصفة. كما ترون كل المكونات والعصير قد نزل في الكأس بهذا الشكل كما ترون، وهذا هو العلاج السحري للكحة والإنفلونزا والسعال الحاد والتهاب الحلق. وطريقة استعمال هذا العلاج: يجب عليكم شرب هذا العلاج عدة مرات في اليوم، من مرة إلى مرتين، ويفضل استعماله قبل النوم، فهو مفيد جدا، يعمل على تهدئة سعال الليل الشديد جدا. فمن الاستعمال الأول سوف تلمسون نتائج مبهرة، السعال سيختفي والتهاب الحلق أيضا، ستحس بالنشاط والحيوية، وأن تعب المرض قد زال تماما من الليلة الأولى. وما عليكم سوى المداومة عليها إذا استمر السعال والكحة والإنفلونزا، فهي مفيدة جدا ورائعة وطبيعية. أتمنى عليكم أن تجربوها، فهي فعالة جدا وعن تجربة. وإلى اللقاء في وصفة أخرى بإذن الله.